جميع الاخوات ديالي والاخوان ديالي المواطنين ديال عماله وجده انكاد، والصراحة النداء للصعيد المغاربة، اول حاجة كنقول لهم شاركوا في التصويت. حنا نطلبوا منهم باش يصوتوا على التراكتور، ولكن كيف ما كان الحال حنا ندعيهم ما يخليوش المكان فارغ. هذا الفراغ وهذا عدم التصويت هو اللي اليوم كينتج لنا واحد الطبقة سياسية فاسدة. شاركوا وغيروا. بالنسبة للشباب حنا راه الاشارة ديالهم، جميع التساؤلات ديالهم حنا قلناها شنو غادي ننزلوا، ولكن راه الاشارة الى عندهم اقتراحات حنا ما علينا غير نسمعوا لكم وننفذوا ونشاركوكم معنا في الانجازات ديالنا ان شاء الله.